ليلة هي خير من ألف شهر فيها كان نزل القرآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي وقفنا في قراءة القرآن ويسر علينا أداء الصيام والقيام بحسن الإمكان وسال لنا التراويح والتسابيح فيعلو من امتنان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي وعد الصائمين بابا من أبواب الجنة يسمى باب الريان وأعد لهم ما يلبسه ما لم يخطر على قلبك بشر من النعيم والألوان واجعل الخلفاء بالصائمين أطيب عند ملائكته من المسك والزعفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل صيام رمضان كفارة للسيئات